واحد الاخت نختصرها لكم. كاين اللي ما عندوش نفس باش يقرا، تقول لك بلي انا تزوجت، بعد الزواج تاعي انقلب راسا على عقب، ما لقيتش السعاده الزوجيه، لقيت تحمل المسؤوليات غير انا اللي نتحملهم. قالت لك غير انا نقري داري، انا نديهم، انا نجيبهم لاكاش. وفوق هذه قالت لك المعاني والمعايير تاع اهل الزوج اللي ما خلاونيش نعيش مع زوجي. عندها زوج مهمل، زوج ما عندوش المسؤوليه، زوج اتكالي وما شابه ذلك. قالت لك فقط حاجه، كيما كاين امراه تعرف تعجن المطلوع، كاين امراه تعرف تقوم بدارها، كاين امراه تعرف تخدم الكاطو، كاين امراه تعرف تربي ولادها، كاين ايضا نساء تعرف تصنع سعادتها، وكاينه واحده اخرى تصنع تعاستها. للاسف كاين بعض النساء هما اللي يصنعوا تعاستهم، هما اللي يبنوها حجره حجره، وكي يولي هذاك حجره على حجره يولي حيط تاع تعاسه. تقول لك ما قدرتش، عندي اكتئاب، زوجي مهمل، راجلي ما يتحملش المسؤوليه، اهل زوجي، عندي مشاكل. تقول لك لقيت غير الطلاق. اول حاجه تعلمي تصنعي سعادتك بنفسك. ثاني حاجة عمرك لا تكوني جزء باش تصنعي التعاسة ديالك. كاين بعض النساء للأسف تلقايها تصنع من زوجها زوج اتكالي، زوج لا مسؤول. هذه صاحبة الرسالة تقول لك وصلت لي راهي تقول بلي انا نقري دراري، انا نديهم لاكراج، انا نروح نشري لهم حوايج، انا نقوم بالدار، انا نخدم تا حتى الى اخره. واش خليتي للراجل يدير؟ تعلميه الاتكاليه، تعلميه اللامسؤوليه، تعلميه يجي يقعد في الدار يكونيكتي باش يروح لحوايج واحد اخرين كما قالت لي من بعد لقات الخيانه ولقات كذلك. تعطيله وقت فراغ كبير. كي انت تعطي لزوجك وقت فراغ كبير، واش حبيتيه يدير في هذاك وقت الفراغ؟ يا ريتك تخلي له وقت فراغ باش يصلي ولا باش يقرا القران ولا باش يروح يدير سبور. تخلي له وقت فراغ باش يريح، يشد التليفون. كي يشد التليفون واش يدير؟ راح يلقى داخل. المهم فيما بعد تروح تجيب دراري ملاكاش وتزيد تقريهم وتزيد تطيب الغداء وتطيب العشاء وتغسل. طبعا هذيك مسؤوليتك، لكن كاين بعض الحاجات ما راهيش مسؤوليتك انت. كاين بعض الاشياء هي مسؤولية الزوج والزوجة. الرجل هذا من بين النساء اللي تصنع تعاستها بنفسها. كوني فقط أنثى، مش مطلوب منك تكوني دور الأب وتدي دور الرجل في البيت وتدي دور الرجل خارج البيت. مش مطلوب منك انت اللي تصرفي وانت اللي تجيبي دراري وانت اللي تقريهم. صح حب الأمومة يخليك تشوفي ولادك ناجحين، لكن إذا انت تشوفي راجلك قادر يقريهم في الدار ويعطينهم دروس مثلك مثله، علاش تعبي روحك؟ إذا تشوفي باللي الزوج ديالك قادر يروح يجيب دراري من المدرسة، علاش تعبي روحك؟ إذا تشوفي روحك باللي كاين مهام يقدر عليها الزوج، علاش انتي تديريهم في بلاصة الزوج؟ انتي أيضا كوني أنثى فقط. خلي وقت لنفسك، خلي وقت لإسعاد نفسك وإسعاد حبيبتي وصديقتي واللي راهي تشوف فيا وهي مثلي مثلها. كوني فقط أنثى. مش مطلوب منك تكوني سوبرمان في الدار، مش مطلوب منك الدار كومبليت ترفديها، مش مطلوب منك تكوني انتي هذاك المنقذ للعائله. كاين بعض النساء بلا كيتشوف فيا تقولي ولادي لو كان ما نقريهمش انا ما يقريهمش هو. لا يقريهم. الطفل هذاك اللي زاد ماشي جبتيه انتي وحدك، جبتيه معاه مع بعض. كما نقتسموا سقف هذا البيت على الحلوة والمرة، نقتسموا كل الواجبات على الحلوة والمرة. وكاين واجبات الزوج هو اللي يديرها ماشي المرأة. وش حبيت نقول لك؟ اصنعي سعادتك. يعني للأسف بعض النساء تلقى الوقت الكلش، تلقى الوقت لشغل تاع الدار، يعيني على شغل تاع الدار اللي يدي لها كامل وقتها. حتى لو كان يكون هذاك الكوزينة راهي تشعل هاك، تروح تعاودها للمرة الأولى والمرة الثانية والمرة الثالثة، رغم أنه على بالها بلي زوجها كي يدخل عمره ما يشوف الكوزينة، عمره ما يروح يشوف في هذاك البوطاجي إذا راه ممسوح ولا ماشي ممسوح. هي من واجباتك صح، لكن أحبي نفسك أولا. طلعي في روحك واعتني بنفسك. كوني هذيك المرأة الجميلة الواثقة الرائعة المبهرة، هذيك المرأة اللي كي تشوف روحها في المراية تفرح ماشي تغبن. هذيك المرأة اللي كي تشوف روحها في المراية تحب تكون ما أحسن. هذيك المرأة اللي تشوف روحها في المراية
نحكوا على موضوع الرسالة اللي وصلتني. موضوع طويل، مشي هذا بالضرورة هذا هو الحل. كاين حلول أخرى، مش بالضرورة أنه حل ولا مشكلة تاع امرأة والحل ديالها يصلح لحل مشكلة مماثلة لامرأة أخرى. هذه المرأة ممكن هذا الحل يخرج عليها، لكن كاين امرأة أخرى ممكن هذا الحل ما يخرج عليها، لأنه ربي عز وجل خلق وفرق كما يقولوا. كاين كل رجل وطبيعته، كل امرأة وطبيعتها، كل امرأة ودرجة التحمل تاعها، كل امرأة ودرجة الصبر ديالها. كاين اللي تقدر تصبر 20 سنة، وكاين اللي ما تقدرش تصبر حتى شهر. يعني لازم المشكلة كي نعالجوها كما يقولوا أهل الاختصاص، علماء النفس وعلماء الاجتماع، يدرسوا التاريخ جيدا، تاريخ العلاقة وتاريخ المرأة وتاريخ الرجل، باش يلقاو الحل. نروحوا لمشكلة أخرى بعد الفاصل.